السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة بأمر الله هنتكلم عن الاضطرابات النفسية والأمراض النفسية في العلاج المعرفي السلوكي، وهنعرف ايه هي الاضطرابات النفسية. طبعا هي نتيجة أو هنقول أفكار ومشاعر وسلوكيات الفرد أو الإنسان اللي بتسبب له مشاكل ومعاناة صحية، طبعا بتأثر على كل حياته بشكل عام، حياته اليومية، سواء بقى في الشغل، في العلاقات، في النوم، في تركيزه، في حياته كلها. وأهم الاضطرابات النفسية بالنسبة للإنسان القلق العام. ده طبعا بيكون توتر مستمر، تفكير زايد، خوف من المستقبل، نوبات هلع بتجيله كتير، عنده رهبة من المجتمع، بيبقى دايما خايف، ما عندوش ثقة في نفسه. طبعا دور الCBT هنا بيكشف له الأفكار الكارثية دي وبيساعده طبعا في تعديلها وحلها. طبعا عندنا تاني حاجة اضطرابات المزاج. دي طبعا بيكون عبارة عن اكتئاب بيصاحب الإنسان، بيكون عنده فقدان شغف في كل حاجة، الطاقة بتاعته تكاد معدومة أو منخفضة. في الاضطرابات ثنائي القطب. دي طبعا بتكون تقلبات بين نوبات الاكتئاب والهوس، بيجيله هوس بيفكر في حاجات مش موجودة، في معتقدات خطأ في حياته. طبعا بنعدل الأفكار السلبية دي بناء طبعا على روتين يومي وننشط السلوك بطريقة علمية. عندنا الاضطرابات من الصدمات. طبعا بيكون لازم في تجربة قبلها سابقة، ودي طبعا أحلام مزعجة، يقظة مفرطة، عدم الاستقرار، النوم، عنده أرق دايما، مش بينام كويس، دايما الإنسان ده بيتجنب الأماكن اللي دايما بتكون مرتبطة بالصدمة اللي حصلت له. وطبعا هنا دور الCBT انه برضو بيعالج الصدمات دي وبيعيد المعنى في تفريغ الذاكرة الانفعالية لدى الشخص ده من طبعا من الكوارث او الصدمات او المواقف اللي مرت في حياته. طبعا لو اتكلمنا على الوسواس القهري، طبعا الوسواس القهري ال OCD دي أفكار طبعا كلنا عارفينها، وساوس وأفكار بتيجي للشخص طبعا غير مرغوبة وبتتكرر دايما معاه، سلوكيات قهرية. طبعا بنقلل القلق ده بالنسبة للإرشاد. دور الCBT طبعا هنا بيكون بيكون في استجابة إن شاء الله، بنعدل المعتقدات دي الوسواسية اللي بتكون عند الفرد أو الشخص ده. في طبعا اضطرابات الشخصية البرولانتي دوزرس. دي طبعا الإنسان الحدي، الإنسان النرجسي، الإنسان التجنبي والاعتمادي. طبعا دي بتكون أنماط ثابتة بتأثر على علاقات الشخص وطريقة تفكيره. طبعا دور الCBT هنا أو تعديل السلوك، بننظم أنماط التفكير والسلوك. طبعا دي بتكون بناء على إيه؟ على المهارات نفسها. لو جينا اتكلمنا عن اضطرابات الأكل، الإيتنج ديزرتس، طبعا فقدان الشهية العصبي، الشره العصبي، الأكل القهري. ولو اتكلمنا عن دور العلاج المعرفي السلوكي أو الCBT، طبعا ده بيبني علاقة صحية مع الطعام، ونعدل صورة الجسد ونبدأ في يعني عمل بنية للمسترشد أو للشخص ده. طبعا في أهم اضطرابات، ودي اضطرابات النوم والمشاعر. دي بتكون عبارة عن أرق ونوم متقطع، كوابيس، طبعا تقلب مزاجي مستمر وشديد جدا. ازاي بقى بنتعامل مع الاشخاص دي او الكلاينت دي او العملاء دي؟ طبعا العلاج المعرفي السلوكي هنا بيتعامل مع الاضطرابات النفسية دي، واهم خطوات الCBT. اول حاجة بنقيم الشخص او التقييم والتشخيص الدقيق جدا للحالة. بنحدد الافكار المشوهة، سواء بقى تهويل، قراءة افكار الاخرين، التعميم المفرط زي ما اتكلمنا في المحاضرة اللي فاتت. وبنعيد بناء الشخصية أو البناء المعرفي، بنغير طريقة التفكير، بنعدل السلوك، التعريض التدريجي، اكتساب مهارات، زيادة في الأنشطة الإيجابية طبعا، متابعة وتحسين الأعراض، بنفضل نتابع ونتكلم بشكل فيه مودة
ووِد بين الحالة المرشد والمسترشد. طبعًا منع الانتكاسة وبندّي له أدوات إنها بتساعده على المواجهة أو مواجهة الحدث أو الاضطراب اللي هو فيه. طبعًا الاضطراب النفسي مش ضعف، أنا عايزة أقول لكم أي حد فينا بيكون عنده اضطراب نفسي، ما بيبقاش ضعف ولا قلة إيمان، هي بتبقى حالة طبية زي السكر والضغط، لكن ليها أسباب، وزي ما ليها أسباب ليها علاج. والCBT من أفضل العلاجات المهمة والمعتمدة في العالم كله. ولو اتكلمنا عن اضطراب القلق العام، هنقول إن هو حالة من الانشغال المفرط والمستمر بالأحداث، طول الوقت شاغلين نفسنا بالأحداث اللي حوالينا، سواء مشاكلنا أو مشاكل غيرنا. طبعا دي بيصاحبها توتر جسدي وذهني طول الوقت وطول النهار، بنفكر في المشاكل دي بدون سبب واضح. ودور العلاج المعرفي السلوكي الCBT يعتبر طبعا من أقوى وأكثر العلاجات فعالية في الحالات دي. طبعا القلق العام عارفين ان هو بيكون تفكير زائد ما بيوقفش، توقع دايما الأسوأ، شد عضلي وأرق، إحساس بعدم الأمان، صعوبة في التحكم والقلق. طبعا بالنسبة للقلق العام، لو هنستخدم الCBT هنكون هنشرح ايه هي أعراضه، ان هو رد فعل طبيعي جدا بيكون زايد عن الحد لمجرد الفهم انه بيقلل الأعراض بنسبة كبيرة. طبعا بنحدد الأفكار المشوهة، ولو اتكلمنا عن أشهر التشوهات في القلق العام، التهويل زي ما قلنا انه هيحصل كارثة دايما في أغلب الأحيان، أو التفكير اللي دايما مصاحب للتهويل، التوقع السلبي لأي حاجة، لأي مشكلة أو أي صدمة أو رد فعل. أكيد طبعا الموضوع ده مش حاجة كويسة. عندنا التحكم الزايد، لازم كل شيء بيبقى كامل، قراءة النوايا، ان دايما احنا بنحكم على الاشخاص اللي حوالينا ان احنا شايفين غلط. طبعا لو عملنا اعادة بناء معرفي، اول حاجة بنحدد الفكرة السلبية، بنختار دليلها الحقيقي، بنحط تفسير بديل واقعي، بندرب العقل على التوازن احسن ما احنا بنبالغ. وكمان نقدر نعالج القلق العام ان احنا ننظم وقتنا ونقلل الاجهاد، يعني نحط جدول يومي نحدد فيه وقتنا للراحة، النشاط البدني، ننظم حياتنا، نقلل طبعا المنبهات والكافيين، النوم يكون منتظم. وبالنسبة لعلاج الأفكار اللي بتتكرر أو علاج الأفكار المتكررة، بنخصص وقت القلق 20 دقيقة يوميا. طبعا هنكتب الأفكار على ورقة لو احنا عندنا الأرق وعندنا قلق، هنسيف الأفكار دي في ورقة، هنراقب نفسنا انها بتتكرر كل قد ايه بدل ما احنا نقاومها ومش عارفين. هنقيم كل فكرة مفيدة او مش مفيدة. هنحل المشكلات، وتقنية الCBT او العلاج المعرفي السلوكي بتكون مميزة جدا في حل المشاكل دي. اول حاجة انها بتعرفنا المشكلة، وكمان بنقدر نوضع عليها حل محتمل جدا كمان، وبنختار منها افضل حل للمشكلة او التجربة دي. طبعا لازم بنختار الحل المثالي، وبنقيم النتيجة بناء على كده. طبعا بنقلل الشعور بالضغط وبالعجز قدام المريض أو قدام الحالة اللي معانا. طيب بالنسبة بقى لو الحالة يعني كانت مزمنة أو متقدمة، امتى بقى نبدأ للأدوية؟ الأدوية دي طبعا مش حل يا جماعة، أي حد يروح صيدلية يجيب مهدئ أو الحاجات دي. الأدوية دي مش حل دايم، لكنها طبعا بالنسبة للCBT بتكون مفيدة في حالات معينة. الحالات دي زي ايه؟ زي القلق لما يبقى شديد جدا، الأرق المستمر، الأعراض الجسدية لما تكون قوية وواضحة وظاهرة على الحالة. طبعا وهنتكلم عن أشهر حاجة السيروس أو مضادات القلق. دي يا جماعة لازم طبعا الدكتور المختص أو المعالج هو اللي بيحددها للمريض حسب الحالة وحسب شدة أو أزمة الاضطراب اللي عنده. طبعا وأهم حاجة وأفضل حاجة اللي بتساعد على الشفاء، أول حاجة الالتزام بالجلسات، المتابعة الأسبوعية،
نطبق التمارين اليومية، نسجل أفكارنا، نتجنب الانسحاب أو اليأس وإن احنا نكمل. طبعا يا جماعة القلق العام طبعا قابل للعلاج بنسبة عالية جدا، ومع الCBT أو العلاج المعرفي السلوكي بنتحكم في أفكارنا، بنهدي جسمنا، نواجه المخاوف اللي جوانا، ونعيد حياتنا لطبيعتها بشكل أفضل وأحسن بكتير أوي أوي من الفترات اللي بتعدي علينا وإحنا سايبين نفسنا للظروف والأيام والحالة بتسوء. طبعا دي كانت محاضرة النهاردة، يا رب أكون قدرت أوفي واستوفي الشرح. كنت معاكم سحر علي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.